ما عمر اللغة اللي كتهضر بها اولا المنطقة اللي لقيتي جدودك ساكنين فيها تقدر تحدد بها الأصول ديالك. هاد الشي وضحوه الناس علميا، حيت الحاجة الوحيدة دابا اللي تقدر تعرف بها الأصول ديالك هي دير التحليلة ديال الحمض النووي دي ان ا. علاش بديت في هاد الحلقة بهاد الهضرة؟ حيت في سوس كاينة واحد القبيلة اللي هي هوارة. من بكري كاين إشكال واش هي قبيلة عربية أو لا أمازيغية، وإلا كانت عربية اش كدير في وسط سوس اللي كاينة في شمال إفريقيا اللي معروفة أنها أمازيغية. وهوارة واحد القبيلة اللي تاريخيا عندها واحد الدور مهم في كاع الأحداث اللي دازو في المنطقة، حيت جات بين تارودانت وأكادير، يعني في قلب سوس. سلام، معكم نور الدين بالحاج تيلمتا، وهذه حلقة جديدة من حلقات قناة سوس العالمة. إلا غادي نهضروا على هوارة غادي نرجعوا لداك الشيء اللي قال ابن خلدون في الكتاب ديالو العبار. هاد الأخير اللي قال أن هوارة أمازيغية، حيت الأصل ديالهم كيرجع للجد الكبير هوار بن أوريغ بن برنس. من بعد هاد الهضرة ديال ابن خلدون غادي يجي عبد الله التيجاني وغادي يقول لنا في كتابه رحلة التيجاني باللي هوارة جدهم هو هوار بن المتني بن المسور بن يخصب، وحتى هو قال بلي هاد الجد كينتمي لقبيلة أمازيغية، وكاينين اللي قالوا بلي هوارة جاو من اليمن، يعني راه هما من العرب. أما المختار السوسي في كتابه خلال غزولة قال بلي ديك المنطقة اللي فيها هوارة دابا كانت فيها واحد القبيلة كبيرة سميتها الشبانات، وهاد القبيلة هي منين خرجت قبيلة هوارة. هاد الشي كيعني أن هوارة أصلهم سوس، ماشي جاو من شي بلاصة أخرى. شحال من واحد غادي يطرح السؤال وعلاش كيهضروا بالعربيه؟ اول حاجه الدارجه المغربيه راه ماشي لغه عربيه، الدارجه المغربيه هي واحد اللغه اللي مخلطه فيها بزاف تاع اللغات، فيها الامازيغيه العربيه وحتى الاسبانيه والفرنسيه. ولكن غادي نصدمكم الا قلت لكم بلي الدارجه المغربيه فيها كلمات من لغات اخرى بحال اللغه اليونانيه وحتى اللغه الفارسيه. غادي نعطي واحد المثال لواحد الكلمه معروفه عندنا في الدارجه وكنقولوا هديمان، هي بزاف. هاد بزاف راه هي كلمه فارسيه. وفي علم اللسانيات راه الدارجه ديالنا مبنيه على التفعيله ديال الامازيغيه، واخا الكلمات الكثيره اللي فيها عربيه، حيت كاينه عوامل كثيره ان اللغه العربيه اخر لغه التحقت بشمال افريقيا. وفي الصيروره التاريخيه ديال الدارجه المغربيه تبدلوا بزاف تاع الكلمات، حيت تحيدوا كلمات وتزادوا كلمات اخرين. غادي نرجعوا لموضوع الحلقه ديالنا اللي هي هوارة، وغادي نعطي واحد الحاجه تقدر تعطينا شويه ديال الضوء بخصوص هذه القبيله، اللي هي ان بزاف تاع الناس جذور ديالهم من هوارة ساكنين برا ديال المغرب. داروا التحليله ديال الدي ان ا باش يعرفوا الاصول ديالهم. فاش خرجت ليهم التحليله لقات الاغلبيه ديالهم ان الأصول من شمال إفريقيا بنسبة كبيرة، يعني الجذر الكبير ديالهم أمازيغي. هوارة أو لا كما كيسميوها ناس سوس 44، حيت جات في الكيلومتر 44 بين أكادير وتارودانت، أو لا السمية الرسمية عند المخزن دابا اللي هي أولاد تيمة. فيها بزاف تاع البطون أو لا الجذور الكبيرة اللي منها القردان، ولاد محلة، البراقيق، ولاد كروم، ولاد تيمة، حمر هلسان، الكوالتشا، النعيم، ولاد سعيد، وكاينين بزاف. وراه هوارة اللي معروفة بالفلاحة عرفت عبر التاريخ التوافد ديال بزاف تاع القبائل اللي من برا ديال سوس، اللي هاجروا من بعد ما قهرهم الجفاف والقحط، وجاو تخلطوا مع الناس اللي كانوا في هوارة، واغلبيتهم من القبائل الصحراويه المعروفين بالرحال. ومن هنا جات ديك اللكنه اللي معروفين بها ناس هوارة
في اللهجة ديالهم. من بعد هاد التوضيحات بخصوص الأصول ديال القبيلة ديال الهوارة، غادي نرجعو شوية اللور تاريخيا العام 1670 ميلادية. في ديك الوقت يلا تشتتت الدولة السعدية ودخل المغرب في بزاف تاع الرواين، والمصادر التاريخية كتقول أن هاد القبيلة خرجت من القبيلة الكبيرة اللي هي الشبانات، وهما اللي قاوموا السلطان الرشيد اللي كان غادي يجيه التزروالت باش يقضي على إمارة إليغ اللي كان على رأسها أبو حسن السملالي، من بعد ما سيطر على مراكش وتارودانت. وتقال باللي هوارة في ديك الوقت كانت عندها قوة كبيرة. تقريبا عام 1749 ميلادية المنطقة غادي يضربها واحد الوباء. هنا غادي يموتوا كاع الناس في قبيلة الشبانات، حيث هما كانوا ساكنين على جنب واد سوس. وقبيلة هوارة اللي كانت واحد الفخد صغير من الشبانات ما ماتوش، حيث كانوا ساكنين بعاد شوية على الواد، داكشي علاش ما وصلوهمش المرض. وهنا غادي تبقى قبيلة هوارة بوحدها في المنطقة من بعد ما قبيلة الشبانات الكبيرة ما بقاتش. وهنا غادي تزيد قبيلة هوارة تكبر في المنطقة. ومن ديك الوقت الحكم ديال القبيلة كان كيتعين من السلطة اللي حكمت تارودانت، حيث هاد الأخيرة هي اللي كانت المركز. ودازو بزاف تاع القياد على هوارة بحال القايد بومهدي، هذا كان مزيان وعنده سمعة كبيرة عند الهواريين. من بعد جاو بزاف تاع القياد بحال القايد عبد الملك بن بيه الحاحي، وهذا الشيء كان تقريبا عام 1844 ميلادية. في عام 1873 ميلادية غادي تولى الحسن الأول الحكم على المغرب، وغادي يقسم المغرب لخمسة تاع البشويات. وفي الجنوب كانت بشوية تارودانت اللي غادي تدخل فيها هوارة. وفي 1883 ميلادية فاش غادي يدير الحركة ديالو الأولى للمنطقة غادي يعين بزاف تاع القياد، وهنا غادي تدخل هوارة في المشاكل، حيث فاش رجع السلطان كانت فسوس الثورة على القياد، وهنا الناس تاع هوارة طارت التهيئة. من تما غادي ترول المنطقة وغادي يبانوا بزاف تاع الشفارة اللي كيتعرضوا للقوافل تاع التجارة، حيث كما هو معروف هذيك هي الطريق القديمة تاع القوافل اللي جاية مثلا من جنوب الصحراء ومن تيزنيت أو لا من أكادير وغادي جهة مراكش، راه ضروري خاصها تدوز على هوارة لتارودانت اللي تطلع للشمال. إوا هنا جهاز المخزن غادي يلصقوا كاع داكشي اللي كيوقع في ديك الطريق لقبيلة هوارة، وغادي يهبط السلطان الحسن الأول في الحركة ديالو الثانية عام 1885 ميلادية لسوس، وغادي يهجم على هوارة، وكانت خسائر كثيرة في الأرواح والأموال. وكانت هوارة في ديك الوقت عندها مشاكل حتى مع شتوكا، وهنا فين جا الانتقام ديال القايد إبراهيم الدليمي الشتوكي منهم. إوا غادي يرجع السلطان لتارودانت وغادي يتبعوه الشيوخ ديال هوارة باش يفسروا ليه ان القبيله ديالهم ما عندها حتى يد في داكشي اللي كيوقع في الطريق تاع القوافل. ايوا غادي يمشيو لتارودانت وغادي يدخلوا عند السلطان. ايوا بداو كيشرحوا ليه. هنا غادي يجاوبهم الفقيه سيدي علي المسفيوي، هذا كان الفقيه تاع السلطان، وغادي يقول لهم انتوما ودوك الشفاره ساكنين في بلاصه وحده، كيفاش غادي نعرفوا حنا واش نتوما ولا ماشي نتوما؟ ولكن عفا عليهم السلطان وتقدت الامور هنا. من بعد واحد الفتره غادي يموت السلطان الحسن الاول، وغادي يجي بلاصتو السلطان عبد العزيز، وغادي تبدا روينه واحده اخرى بين القياد تاع المنطقه وقبيله هوارة. ولكن الواقعه اللي غادي تنوضها تاع بصح هي فاش السلطان صيفط الباشا حمو لهوارة باش يشوف الاحوال ديال القبيله ويعرف اشنو تحت الراس تاع الناس تاع القبيله، حيت كثرات الشكايات ديال القياد عليهم. غادي يهبط الباشا حمو لهوارة. هنا غادي تكون الصدمه، حيت الناس تاع هوارة غادي يهجموا عليه وغادي يسبوه وغادي يبداو يقولوا ليه هو الحرطاني، وغادي يضربوا الاعوان ديال السلطان اللي كانوا معاه وسرقوا لهم كاع داكشي اللي كان عندهم في ديك القافله المخزنيه. الباشا حمو من بعد هاد الاهانه غادي يوجد لقبيله هوارة نيت، وغادي يهجم عليهم، غيبدا يقتل ويعتقل. وتقال باللي القافله تاع الحباسه غادي جايه جهه الصويره من طريق يمين تانوت، حيت الحبس اللي كان في ديك الساعه هو تاع الصويره واللي تشد تما فين كيديوه. وهنا فين تشدات بزاف تاع الناس من قبيله هوارة،
من القياد والشيوخ ديالهم وحتى العلماء ديالهم. وهنا بدا عصر الظلمه على هواره، فاش كان الباشا حمو على تارودانت. من بعد ما مات الباشا حمو جا الخلف ديالو حيدة بن ميس، ومن بعدو ولدو اللي طاروا عليه ناس هواره. من بعد ما مشى باه يعاون المخزن يقضيو على ثورة بوحمارة في الشمال. من هنا بقات قبيلة هواره كتسير راسها براسها، والقيد ديالهم كيكون واحد من وسط القبيلة. تقريبا هاد الشيء ما بين عام 1903 حتى 1912 ميلادية. في الثورة تاع أحمد الهيبة كانت قبيلة هواره من بين القبائل اللي كانت معاه، وتقال باللي كان في العسكر تاع الهيبة 1961 فارس من هواره. هاد الشيء فاش كان غيطلع لمراكش. وغادي تدوز بزاف تاع الاحداث هنا، حيت بدا الاستعمار ديال الفرنسيس كيتوغل في المنطقه فاش تراجع احمد الهيبه للجنوب. وغادي يجي اشهر قيد داز في تاريخ هواره اللي هو القيد بوشعيب بن القرشي، وهذا خاصنا نخصصوا ليه حلقه ديالو بوحدو، حيت داكشي اللي دار ما عمرو غادي ينساو الناس تاع هواره. هواره اللي هي واحد القبيله اللي التاريخ ديالها طبعا محفور في قلب سوس العالمه.